ازيكم يا احلى بنات في الدنيا؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معايا في قناة منوعات رودي. ولو انت اول مرة تشوفي القناة عندي، ما تنسيش تعملي اشتراك في القناة، تفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله، ولايك حلو كده منك. النهاردة بقى هصور لكم المطبخ بتاعي بناء على طلبكم. انتوا طلبتوه مني كتير قوي. فاخيرا والحمد لله نزلته بناء على طلبكم. تعالوا بقى عشان اقول لكم، عشان تشوفوا المطبخ بتاعي معايا. هنا كده دلوقتي، دي طرقة كده ما بين المطبخ عندي والتواليت. فيها التلاجة زي ما انتوا شايفين كده، وكمان حاطه فوقها الكولمان بتاع الميه كده عشان مفيش عندي مكان جوه اللي هو ان انا احطه فيها يعني. كده دلوقتي انا داخله كده من ماشيه كده في الطرقه، ودلوقتي كده بدات ان انا اخش المطبخ بتاعي. ده اول المطبخ بتاعي اهو زي ما انتوا شايفين. ترابيزه كده ومحطوط عليها طبق الفاكهه زي ما انتوا شايفين كده. ودي التقفيله من تحت زي ما انتوا شايفينها كده. انا ساعات الترابيزة دي ساعات بشتلها من مكانها، بحطها في مكان تاني في المطبخ برضو. لكن بعد ما بخلص الاكل وكده بحطها معظم الاوقات بحطها هنا، بس مش ببقى حاطه الكراسي بتاعتها معاها عشان ما تضايقليش الدنيا واعرف امشي في المطبخ. دلوقتي ده المطبخ بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. دي التقفيلة بتاعتي من تحت كده، تمام. وهنا برضو دي التقفيلة بتاعتي من فوق، دي شكل التقفيلة بتاعتي من فوق كده، تمام. دلوقتي بقى هروح معاكم على التقفيلة وهقول لكم ازاي انا منظمة عندي الدنيا ازاي، ومنظمة الحاجة عندي ازاي. اول حاجة هنا انا معايا الدرج ده كده. انا منظماه زي ما انتوا شايفين كده دوت. المنظم دوت حاطه فيه، انا كنت جايباه معاكم كمان في فيديو المشتريات. انا منظمه كده الدرج ده بس ليه حاجات الحلويات بس، يعني بتاعت الحلويات بس، مش حاطه فيها اي حاجه تانية. طبعا انتوا عارفين الحاجات دي كلها، والمضرب والكلام ده والقطاعات، ودي مبشره بتاعت الشوكولاته بس، ودي الاسباتيولا. هنا برضو المضارب، وهنا الأداء بتاع الكريم شانتيه وهنا اكياس الحلواني. هنا برضو كمان حاطة كده زي ما انتوا شايفين القطاعات بتاعتي. القطاعات دي، وحاطة القوالب بتاعة الكحك وكده، وهنا بتاع الكب كيك، وهنا ده ميني كب كيك، وده بتاع الشوكولاتة. بتحطي فيه شوكولاتة وتحطيها في التلاجة بتطلع لك بنفس الشكل ده كده. ودي برضو بتاعت شوكولاتة بس السيليكون. هنا كده انا منظمة الدرج بتاعي زي ما انتوا شايفين كده. ده درج الحلويات والكحك والكلام ده. تقدري انك تنظمي حاجاتك كده وتبقى حلوة. تعرفي حاجاتك اللي انت بتستخدميها فين. هنا كمان الدرج ده انا عاملاه لاداء الحلويات برضو كلها. الكريم شانتيه والشوكولاتة اللي هي الفرماسي والشوكولاتة اللي هي بتاعت التزيين والجيلي والكاكاو والفانيليا والخميرة، وكمان الشوكولات شيبس وكل حاجة مختصة بالحلويات بس حطاها هنا برضو علشان ما دخش عن اي حاجة انا باجي اعملها. كمان هنا درج تاني برضو انا منظماه برضو. الدرج دوت فيه برضو المنظم اللي انا قلتلكوا عليه برضو، انا كنت جايباه في المشتريات معاكم. هنا انا مظبطاه كده، حاطه فيه المعالق زي ما انتوا شايفين كده، وحاطه فيه هنا برضو مبشره بس دي بتاعه الثوم وكده. المبشره التانية بتاعه الشوكولاته دي بتاعه الثوم. وده طبعا المضرب بتاع الكابتشينو والمعالق والمقوار والمستاكه وحاجات قطعات البيتزا. كمان هنا بتاعت المكسرات والكلام دوت. هنا كمان والفتاحة. هنا كمان عاملة من تحت كمان، من تحت زي ما انتوا شايفين كده برضو حاطه حاجات اللي هي قطعة التفاح والمبشرة سيلستين وبتاعة الليمون. ودي كمان الصفاية بتاعة اي حاجة بتصفي بيها يعني. هنا برضو بتاعة الليمون، دي صينية صغيرة لو عايزة مثلا تعملي كوباية شاي واحدة او كده. كمان هنا طقم التوزيع كنت برضو جبته لكم في المشتريات.
هنا فعايزه اقول لكم يا بنات والله بجد لو يعني انصحكم بالمنظم ده، حلو قوي. فحلو قوي المنظم ده يعني. والدرج اخد معايا حاجات كتيره قوي زي ما انتم شايفين. هنا دلوقتي هبدا افتح لكم بقى من فوق كده. هنا فوق كده في التقفيله كده، دي شكل التقفيله الاول اهي. دلوقتي كده انا هبدأ افتح لكم كده في التقفيلة اهيت. انا هنا بصوا انا مش يعني ما بركزش على حاجة معينة، انا على طول بغير في الحاجة بتاعتي. يعني على طول اشيل ده واحط ده كده، يعني بحب التغيير وبحب الحاجة تكون منظمة اكتر يعني. عندي هنا الطقم اللي هو العسلي ده، انا عاينة بقيته مش بستعمله كتير، الا حاجات منه بسيطة. هنا برضو الطقم اللي هو الابيض في دهبي دوت، ده طقم بتاع غدا كده. واللي تحت هنا مخصص لبس الحاجات الحراري اللي تحته ده، اللي هي الصواني بايركس. وهنا برضو البراد اللي هو البايركس. وهنا برضو طقم تاني براد كده برضو بايركس بالكوبايات بتاعته يعني وكده. وهنا برضو وهنا كاسات قهوة الفناجين بتاعة القهوة. هنا برضو ورا في حاجات برضو بتاعة اللي هي الجيلي وكده. بس دي اول ضرفة معايا زي ما انتوا شايفينها كده. كده كمان تاني ضرفة دي مخصصاها بس للحلويات يعني. متخصصة بس يعني مثلا للجاتوهات. هنا زي ما انتوا شايفين الكاسات كده حطاها كده، والباقي الجاتوه عشان لو اي حد جالي او كده يبقى ضلفة واحدة بس هي اللي تتفتح، هجيب منها الاطباق بتاعتي بتاعت الحلويات. او كوبايات المية زي ما انتوا شايفين، او كوبايات العصير برضو من فوق اهي. انا بس مش طايله ان انا اجيب لكم فوق كده زي ما انتوا شايفين كده. فانا منظماها على كده يعني. هنا برضو التقفيله من النص كده حاطه فيها زي ما انتوا شايفين طقم خشاف كده فوق. وحاطه هنا برضو طقم اللي هو العصير بالدورق بتاعه والكوبايات بتاعته. حاطه كوبايات صغيره برضو عشان لو في اطفال تشرب وكده. وفي كوبايات ورا برضو زي ما انتوا شايفينها كده. هنا بقى برضو عاملة المجات بتاعتي كلها، المجات اللي هي بتاعت الشوربة كلها، ومجات الشاي وكده والكوفي والكابتشينو. كل المجات دي حاطاها في ضلفة واحدة برضو متخصصة ليها عشان تبقى كل حاجة وليها تخصصها يعني ما تتعبيش في حاجة. هنا برضو عندي الصفاية بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. الصفاية ده طقم تاني برضو فيها كده، ده طقم العشاء. انا مش مكتره الصراحه من طقم العشاء، مش بحط كتير في الصفايه عشان خاطر ما تجيش تبصي تلاقي مواعين كتيره عندك وتيجي تغسلي وكده حاجات كتيره. فزي ما انتوا شايفين حاطه كوبايتين بس بتوع ميه كده ليا انا وزوجي، وكوبايتين التانيين الصغيرين بتوع اولادي. وبطلع مطبقتين وكم طبق كده بس عشان خاطر تبقى الحاجه خفيفه يعني. ما يبقاش عندك مواعين كتيره وتيجي تبصي تلاقي عندك حاجات كتيره عايزه تتعمل. هنا كمان بتاع كده ارفف دوران كده حط عليها طقم التوابل بتاعتي. بحط التوابل في الطقم الدوار، وبالباقي بحطه هنا كده. وهنا الميزان وبقية الطقم فوق. هنا بقى الحتة دي كده شباك كده زي ما انتوا شايفين اهو. وكمان فوق الشفاط وكده شباك وحط عليه ستارة. هنا برضو حاطة العلاقات دي كده علشان خاطر العلاقات دي بحط فيها فوط. يعني مثلا فوط المطبخ ساعات بحطها هنا كده علشان تبقى قريبة من ايدي، بس تبقى فوطة نظيفة بعيدة عني خالص. ودي الولاعة زي ما انتوا شايفين. هنا كده على الرخامة حاطة الكاتل، وحاطة تحت منه اللي هي ال مش عارفة هي سيليكون بتحط عليها اي حاجة سخنة يعني. هنا كمان عند الفلتر بس هنا برضو ده الحوض بتاعي انا عندي. هنا برضو دي دوارة الدوارة بتاعت التوابل زي ما انتوا شايفينها كده. كمان هنا ده حامل كده مجات بس عاملاها للمجات بتاعتنا بتاعت الحاجات السخنة الكوفي والكابتشينو والكلام ده. هنا برضو الشاي والسكر بتاعي انا حاطاه كده برضو عشان يبقى قريب مني. كمان دي كوبايات برضو مش مجات، كوبايات عادية برضو بنشرب منها ساعات، ممكن عصير حاجة كده، ممكن شاي برضو لو مش عايزة اعمل في المجات. هنا المعالق اللي انتوا شايفينها دي برضو معالق اللي هي التيفال. وهنا طقم توزيع تاني معالق دي اللي انتوا شايفينها بالشوك. ده طقم كده
والتاني انا حاطه واحد تاني كمان في المنظم التاني، بس بستعمل التاني اكتر من ده، يعني ده سايباه ما بستعملوش الا قليل. ده هنا التوستر بتاعي، وهنا كمان المعالق اللي هي الخشب، وهنا كمان طقم توزيع زي ما انتوا شايفين كده. تمام. هنا بقى افتح لك من تحت كده التقفيله من تحت. هنا التقفيله من تحت كده زي ما انتوا شايفين. انا كده عامله حاطه كده اطقم السلستين. انا مش حاطهم الصراحه كلهم علشان خاطر انا مفيش عندي مكان كبير قوي، فانا حاطه الحاجات اللي انا بستعملها بس. انا حاطه هنا بس 3 حلل بس، حاطهم في بعضهم، مش عارفه هم باينين ولا لا. سلستين زهران. وكان في واحده حبيبتي من متابعيني كانت سألتني انهي افضل سلستين او انهي افضل سلستين انا اقدر اجيبه. فانا كنت قلتلك ان كان في سلستين اللي هو التركي، وفي سلستين ده من افضلهم يعني التركي، وزهران افضلهم زهران. لان زهران ده انتي بتجيبيه بالحله مش طقم يعني، فهو ده اللي انا كنت اقصد عليه، اللي انا قلتلك عليه. دي كده حلة مكرونة، ودي حلة خضار تقريبا حاجة كده، وفي حلة تانية، وانا عاينة حلتين كبار اللي هي حلة. هنا كمان عندي اللي هو الطقم التيفال زي ما انتوا شايفين كده، وحاطة الشواية، وحاطة الصواني اللي هو القارب كده ده. وكمان صينية الكب كيك والانجليش كيك. هنا كمان حاطه الترمس ده، وده بجد يعني عايزه اقول لكم ده اساسي لازم تجيبوه. هنا كمان حاطه جوه كده الطقم اللي هو الالومنيوم، وحاطه الصواني بتاعته برضو، وحاطه هنا صواني كمان والبلانشه والخراطه. كمان بتاعه الهمبرجر دي برضو حطاها برضو هنا كمان. تحت هنا بقى كمان حاطه الطقم اللي هو الصاج دوت، كلنا طبعا عارفينه. وده حافظ برضو اللي هو لونه اورنج، ده اللي هو حافظ بتاع الاكل. ده جميل قوي، انصحكم لازم تجيبوه برضو في حاجاتكم. كمان السلستين اللي ورا دوت اللي جنبه ده حافظ اكل. وراه هنا كده كبه بتاعت اللحمه وكده، وفي صواني ورا برضو. وبقيه الصواني والمصافي والحاجات دي ورا، بس طبعا هي مش هتعرف تيجي، مش عارفه اجيبها. هنا برضو طقم اللي هو الكنك دوت. بس كده دي التقفيله اللي هي هنا. هنا برضو كده الغساله زي ما انتوا شايفينها كده، انا مستغليه الحته اللي هنا كده، حاطه فيها صينيتين يعني بتوع العشاء وكده. هي زي ما انتوا شايفينها هي اريال زانوسي. هنا كمان هنا كمان التقفيله من هنا كده حاطه فيها كل الحاجه بتاعتي اللي هي بتاعت الاجهزه الكهربائيه، الخلاط والكبه، ودي قطعت مفرمه بصل كده. وهنا العجانه كمان بتاعت العيش، مكنه العيش ورا العجانه كمان، ده تقريبا دي بتاعت قطعه الملوخيه او قطعه اللحمه، مش عارفه الصراحه، انا ما استخدمتهاش، كانت ماما الله يرحمها جايباها لي، ما استخدمتهاش. دي كده الضرفه دي. كمان هنا بقى عندك كمان هنا بقى الضلفة اللي هي تحت الحوض. هنا انا مش حاطه فيها حاجه الا الحاجات اللي انا بستخدمها بس، المنظفات والكلام ده. كمان انا عامله العلاقات دي، تقدري تعملي علاقات زي كده تستفادي بيها، تحطي فيها حاجاتك كده. جنب التاني برضو حاطه فيها الحاجات دي. المصفى دي بتاعه الحوض، مخصصه للحوض بس، بحط فيها اما باجي اصفي حاجه او كده، مش بصفي اكل فيها، بتاعه الحوض بس يعني. كمان هنا انا حاطه في الضرفه دي زي ما انتوا شايفين كده، عامله الفوطه دي كده، الفوط ديت فوط المطبخ، يعني عاملاها بالشكل دوت علشان خاطر تبقى قريبه مني تحت الحوض كمان. فكره حلوه قوي يا بنات، يعني انصحكم برضو انكم انتوا تعملوها. كمان هنا حاطه في الضلفه دي كده، حاطه فيها معلقاها كده برضو، وعامله كيسه كده حاطه فيها السلك بتاعي، بقطعه مكعبات كده زي ما انتوا شايفين، يبقى قريب مني برضو. واكياس برضو مسحوق وكده. ودي اللي هي الاكياس اللي فات بتاعت التيفال كده، انا منظماهم كده في الدرج كده. هنا كمان حاطه كل بقى البلاستيكات بتاعتي كلها، وعلب التلاجة وبتاعت الايس كريم والحاجات دي كلها. وده دورق كده بكوباياته، وده بتاع ايد ده الهون. كله كده زي ما انتوا شايفين، وجوه برضو بقيه الحاجه.
برضو انا معلقه دول كده علشان خاطر برضو المكان وكده، فبستغل الحاجه عندي دي الاقماع وكده، ودي صفايات بقى بستعملها للاكل وكده. بس كده دي التقفيله، ده نظام التقفيله بتاعتي كلها. هنا بقى في الجنب ده كده حاطه هنا كده الساعه زي ما انتوا شايفينها كده. كمان حاطه الميكروويف زي ما انتوا شايفينه برضو كده بالشكل دوت، ومزيناه كده برضو. تحت منه كمان حاطه القلايه، قلايه بالكهرباء، وحاطه تحت، واللي تحت القلايه دي كمان شنطه سكاكين. هنا التربو بتاعي مفتح كده زي ما انتوا شايفين، انا عامله كده الجنب ده كده عاملاه لكل الحاجات اللي هي المستخدمات، اللي هي اكياس الباسكت وكمان اكياس التلاجة والفويل وورق الزبدة والخلة بتاعة الشيش طاووق والاطباق الفل والحاجات دي كلها. تحتها حاطه برضو توابل من اللي انا بقيت التوابل اللي انا بستعملها. هنا برضو في خزين برضو ليا المكرونات والكلام ده والكوفي ميكس والشاي والحاجات دي. كمان هنا بقى الحتة اللي هي بتاعت البوتاجاز عندي برضو اهو زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت كده. انا بس بعد ما بخلص برضو بقوم فرشاه كده واحط عليه. دي صواني اللي عليه دي صواني التقديم، ما بيجي لي اي ضيوف او كده بقدم فيها. كمان عندي هنا دول كده بتاعت المناديل زي ما انت شايفينها كده. ودي برضو ارفف كده حاطه عليها اطقم توابل، طقم توابل كده. اكيد انتوا شفتوا معايا طقم التوابل اللي هو هناك ده في كل فيديو ليا بطلعه. زي ما انتوا شايفينه كده بالشكل دوت. تمام. هنا بقى تحت منه العلبة كده زي ما انتوا شايفينها كده برضو. العلبة دي فيها بخزن فيها الرز بتاعي والزيت بتاعي والسكر والكلام ده. هنا برضو زي ما انتوا شايفين ازازة الزيت بصفي فيها، هي ازاز ما بيجيلي الزيت بقوم حاطاه في الازازة دي، والازازة التانية خل زي ما انتوا شايفينها كده. ودي علبة مناديل كده. وده البوتاجاز بتاعي، شكل البوتاجاز بتاعي. بس كده. ده البوتاجاز بتاعي، وده المطبخ بتاعي، وده طبق الفاكهة. بس كده يا بنات. اتمنى يكون المطبخ بتاعي عجبكم. ده منظره كده من فوق اهو، ودي الستارة من بعيد اهي. تمام. بس كده يا بنات، اتمنى يكون الفيديو عجبكم والمطبخ بتاعي عجبكم. ما تنسيش لو انتي اول مرة تشوفي القناة عندي اعملي اشتراك فيها وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله. ولايك منك حلو كده. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديوهات احلى واحلى.